مساء الخير، معاكم كريستين. النهارده هنتكلم عن سبب نجاح معظم المحلات والشركات الكبيرة، وإيه سببها إن هي لغاية دلوقتي لسه موجودة على الرغم الأحداث الكتيرة اللي مرينا بيها والأزمات المالية اللي بنمر بيها والأزمات الاقتصادية. طيب، بس قبل ما نبتدي لازم اللايك والشير وتفعيل الجرس علشان الكل يستفاد من الحلقات دي. لو اتكلمنا مثلا، لو أخدنا حاجة واحدة وهنتكلم عليها علشان نقدر نطبق اللي احنا بنقوله كله في الحلقات اللي فاتت على الحاجة دي. ايه سبب نجاح وليكن محل كاف او سوبر ماركت كاف؟ سوبر ماركت كاف معروف جدا بالعلامة بتاعته الاورنج، اللي هو ما يتعداش او ممكن يتعدى بحاجات بسيطة جدا 200 متر. آم، منتشر جدا جدا، وهتلاقي ان انت بين المحل والمحل هتلاقي فيه محل ليهم. ايه السبب في ده؟ ايه سبب بان مثلا كارفور كشركة كبيرة لغاية دلوقتي لسه مستمرة على الرغم من الأحداث اللي مرت بيها كتيرة جدا، الأحداث الاقتصادية وسرقات في أحداث في ثورة 2011، حاجات كتيرة جدا مرت بيها بس لسه مستمر. ايه السبب في ده؟ ايه السبب ان يكون محل آه، بيفتتح اكتر من فرع ليه؟ ايه السبب؟ ليه بيعمل كده على الرغم برضو الازمات اللي بنعدي بيها؟ ما الازمات دي بتبقى على الكل، مش على محل واحد ولا محلين ولا على شخص ولا على شخصين، الازمات دي بتبقى للكل. ايه السبب في ده؟ السبب في ده هو ده اللي هينجحك. السبب في ده هو الانتشار. يعني ايه انتشار؟ اي محل بيستخدم صيغة الانتشار أو وبيطبقها هو ده اللي هتلاقيه ناجح. يعني ايه؟ حتى لو مش بيبيع، مش بمعنى ان هو حتى لو مش بيبيع، هو بيستثمر المكسب بتاعه. يعني مثلا لو اتكلمنا على محلات، محل منتشر جامد جدا في الوراق ومنتشر بطريقة غير طبيعية على الرغم ان هو زي اي محل بيعمل عروض، هنتكلم على العروض دي بعدين. بس بيفتتح لنفسه كذا محل على الرغم برضو الظروف المالية والاقتصادية اللي بيمر بيها. ايه السبب في ده؟ الانتشار. كل ما انت تنتشري بالمنتج بتاعك، كل ما تنتشري باسمك، هو ده اللي بيدي التحفيز للزبون بان انت شخص ناجح حتى لو انت مش كده. انا مش هتكلم طبعا ان المحلات دي مش ناجحة، لا، المحلات دي ناجحة بطريقتها باسلوبها بعروضها، دي مش هنقدر نتكلم فيها. بس احنا اخدنا نقطة واحدة هما بيعملوها، انت لو عملتيها هتقدري تنجحي بنسبة 90%. الانتشار. الانتشار وده اللي احنا اتكلمنا عنه قبل كده في الحلقات اللي فاتت. يعني هنعمل ايه؟ لازم تنتشري بالمنتج بتاعك، زي مثلا محلات الوراق اللي هي انتشرت بصورة آه، غريبة جدا، انتشرت بسرعة جدا، انتشرت كتير قوي. بقى عامل لكل محل حاجة معينة، مثلا أدوات مطبخ، سجاد، مفروشات، أجهزة، عمل هدوم، ملابس، عمل حاجات كتيرة جدا، عمال يفتتح يفتتح يفتتح. دي طبيعي الانتشار ده بيدي التحفيز للشخص اللي قصادك بان انت شخصية ناجحة، وان انت الطلب عليكي كتير، وان هو لو ما اشتراش منك فهو خسر كتير. زي مثلا محلات السوبر ماركت برضو معروفة علامتها اورنج. طبعا احنا اكيد كلنا عارفينها كازيون. كازيون على قد ما عروضها حلوة جدا، على قد ما صغيرة مش كبيرة، مش هنقول زي مثلا في أحجام كارفور وأحجام هايبر وان والحاجات دي كلها، بس منتشرة. فهو استخدم نقطة واحدة هي دي اللي خليته ينجح فيها، على الرغم في نقط كتير برضه هو استخدمها، لكن اللي استخدمها وظاهرة لينا دلوقتي اللي هنقدر نتكلم عليها هو الانتشار. فالانتشار سبب أساسي في نجاح أي حاجة. طب احنا هنطبقه ازاي؟ احنا اتكلمنا وهنتكلم تاني. عشان تنتشري لازم يكون الناس عارفاكي. احنا قلنا احنا اكتر من 100 مليون، شوفي انت كام، احنا 105 دلوقتي. انت استحالة في عمرك كله لما هتشتغلي هتستهدفي 100 ولا هتستهدفي حتى 50.
طب هنعمل ايه؟ احنا لازم نستهدف اكبر عدد ممكن، كل يوم لازم يكون استهداف الجديد. وهو ده اللي طبقته محلات كبيرة جدا زي كازيون، زي كوكو اس، زي كارفور، زي شركات كبيرة. طبعا انا يعني احنا لو اتكلمنا عن الشركات اللي عملت الانتشار ده، آه، مش هنوفيهم كلهم حقهم. زي ماكدونالدز، كنتاكي، كل الشركات المنتشرة دي وكل المحلات المنتشرة دي، ده سبب أساسي في نجاحها اللي هو الانتشار. الانتشار بتاعك، احنا في البيت وبنتكلم على شغل اونلاين من البيت، يبقى الانتشار بتاعي هيكون فين غير على وسائل التواصل الاجتماعي؟ غير ان انا ابعت رسائل كتير، غير ان انا اكلم بالتليفون كتير. لكن ان انتي تقعدي وتتعاملي مع شخص، اتنين، تلاتة، خمسة، وتقفي، يبقى طول اليوم على 5 اشخاص، او طول الشهر، او تحددي آه، فئة معينة اللي حواليكي اللي هم اساسا عارفينك، هم دول اللي انتي هتبيعي لهم. لا، الانتشار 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 هنقولها كتير جدا. في البداية قلنا في بداية شغلنا، احنا ممكن بنتعامل بالطريق باللي حوالينا، بجيراننا، بأصحابنا، لغاية ما ننتشر ونتعرف وهم يبلغوا أصحابهم عليا. يبقى ده برضو نقطة ترشيحات، يبقى أنا استخدمت الترشيحات. طيب رسائل الموبايلات العادية، رسائل واتساب، رسائل الماسنجر، رسائل تليجرام، رسائل الانستجرام، كل الحاجات دي بتأدي الانتشار. وكل الحاجات دي انت استحالة هتبعتي على الفيس زي نفس الشخص او نفس الاشخاص اللي انت استهدفتيهم على الفيس، هم هيكونوا نفس الاشخاص اللي انت استهدفتيهم مثلا على الواتساب، او نفس الاشخاص اللي انت استهدفتيهم على التليجرام. لا، اكيد مختلفين. يبقى الانتشار بالمنتج بتاعك ده اهم اسباب النجاح، وهو ده اللي هيجيب لك العملاء. لو دايما حطيها في بالك كده، وحطي زي هدف ليكي ان انت كل ما تبعتي ل100 واحد، شخص واحد اللي هيجيلك، يعني بنسبة 1%. فتخيلي ان انت بعتي ل50، هيجيلك؟ مش هيجيلك. لو بعتي ل10 مش هيجيلك، ولو جالك دلوقتي مش هيجيلك بكرة، لان خلاص هما ال10 دولت اللي انت عارفاهم، هما دول اللي انت بتستهدفيهم كل مرة. فالانتشار يا جماعة اهم حاجة، اهم حاجة في الشغل عموما، في اي شركة، مش في الاونلاين بس، لا ده حتى على الواقع. انت لو ستاربكس، انتشار، نجح ازاي؟ بالانتشار. وشوفوا قصته، مفيش شركة نجحت من غير انتشار. الانتشار ده هو اللي هيديكي التحفيز، هو ده اللي هيديكي الفلوس، هو ده اللي هيشتري منك، هو ده اللي هيجيب لك عملاء جداد، هتستهدفي ناس جديدة. ما تنسيش ان انت كمان استهدافك بيكون لطبقة معينة، واحنا قلنا الكلام دوت قبل كده وهنقوله تاني. اي منتج بيبقى ليه الطبقة بتاعته، ليه استهداف اشخاص معينة، ليه مناطق معينة، فلازم تنتشري عشان تستهدفي الناس دي. فهنقول لكل 100 شخص انت هتبعتي له شخص واحد هو اللي هيشتري منك، وهو اللي هيكون الزبون بتاعك. الحلقة دي مهمة جدا حقيقي، حتى للشركات، حتى لأي واحد بيشتغل اونلاين، شغل عقارات، شغل مكياجات، شغل ملابس، اي شغل، اي شغل عايز انتشار. الانتشار اهم سبب من اسباب نجاح المنتج بتاعك، او من اهم اسباب نجاح شركتك. ما تنسوش اللايك والشير وتفعيل زر الجرس، وانا تحت امركم في اي استفسار. شكرا ليكم.